اول حاجة مرتو لي راجلي دابا كيرغمني باش يجي عندي وما يجيش عندي، حيتاش راجلي ما يمشيش معاهم. انا راجلي لي راجلي ما يمشيش معاهم، حيتاش لو كنت انا ما نخليش، انا ما نمشيش نبعد على راجلي. انا حياتي كاملة وانا معاه من 21 سنة، وعمري مشيت وخليت راجلي، دائما كنبقى مع راجلي. وانتوما ماشي مزيانين بزاف، نتوما حكار ومنافقين، كتبينوا الوجه البارئ لبعضياتكم، وانا كتخشيو لي معاني من حيتاش عارفيني انا كيفاش عامله، كتخشيو لي معاني وفرغتوني انا والعايل وكتوهموه بالحاجة. وهو هو هو هذاك خينا عنده الشيشة وجالس كيعطيها. انا الراجل ما كيعمل حتى شي حاجة، انا راجلي محيده له الكارو ملي كان صغير، محيده له الكارو، محيده له الشيشة، محيده له كلشي. نتوما خايبين بزاف، واخا تجي تهضروا حتى واحد ما حيثيق فيكم، نتوما خايبين. انا كون كنت خايبة كنت غنفرقك تينا والراجل ديالك. انا من نشوفك تينا كيضربك الراجل ديالك ولا كيدرس معاك الراجل ديالك، كنت غنوض اول حاجة غنقول له لا ماشي مزيانه، لا هادي خايبة، ونجي عندك ونقول لك لا هادي خايبة، لا لا. اذا هما فرقوني انا والراجل ديالي، انا عمري دابس مع الراجل ديالي وصلت انا وياه للطلاق، حتى هما وصلوني. هذوك الناس خايبين بزاف. علاش غيفرقوا وحدين؟ انا والراجل ديالي انا كنبغي حنايا كنبغيو بعضياتنا، علاش غتفرقونا؟ علاش فيكم هاد الغيرة كاملة؟ علاش غتشوفوا واحد كيبغي واحد ما تشاركوش بيناتهم؟ كون كان في ديك اللحظة ملي خرجت عند الطوموبيل، كون كان في ديك اللحظة غيهبطوا عندي بنت الناس، طلع صافي مع الشيطان، امشي مع الراجل ديالك، يلا نمشيو يلا. لا هما مشاو داوه، مشاو داوه العروبية، قالوا له انا حنا مشاو داوه العروبية هم.